المرة هذيا باش نحكي لكم فيت في على اللسون الثالثة متاع لي لوا دو سوكسي اللي اسمها لا كونفيونس ان سوا. لا كونفيونس ان سوا تبدا من الاول بان بويم مزيان. تنجم تحطوا بوز. نابليون هيل في اللسون هذيا اول حاجه يبدا بها باللي سيبر فوندامونتال اللي تخلي اي عبد يوحل في حياته وما يخممش باش يقدم على قدام. لي سيبر هذوما لا بور دو بوفرتي، لا بور دو لا فييس، لا بور دو لا كريتيك، la peur de l'abandon, la peur de la maladie ou la peur de la mort. Généralement كان واحد معناها صار له بلوكاج في حياته وعنده حاجه في مخه ما عملهاش، سي كو جينيرالمون فما معناها بلوكاج جاه من وحده من لي سيبر هذوما، وجينيرالمون الكريتيك ولا البوفرتي هذوكم اكثر وحيد اللي فريمون يخليو عبد يوحل وما يقدمش على قدام. بريف هو يفسر بعد ما يلي بريزونت لي سيبر هذوما، يفسر بلوز او موان علاش معناها شنو هي الكوز نتاعهم. جينيرالمون سي لينيورونس ولا سوبرستيسيون اون بلوس. فما ليريديتي سوسيال، ليريديتي سوسيال معناها التوتور نتاعك ولا اللي عنده سلطة متاع تعليم عليك، كسوسوا ابوك ولا المعلم ولا خالك ولا اللي هو معنى اي عبد اللي عنده نوعيه متاع سلطه عليك دو بري او دو لوان باش يعديلك لي بور نتاعو، ولا باش يكون عنده ان افي عليك اللي باش يخلق فيك دي كومبلكس ولا دي بلوكاج اللي يخليوك تولي تخاف من الحاجات. دونك هو يفسر شنو هي لوريجين تاع حكايه هذوما، ومن بعد يقول لك لا سوليوشن هي شنو باش تفهم اللي لي بور هذوما سي دو ان مانك دو كونيسانس. دونك انت لازمك تعلم روحك وحدك، تخلق اون باز دو كونيسانس نتاعك انت اللي تستعملها كوم يلفو باش تتخلص من كل لينيورونس هذيك، ولا تتخلص من كل لي زانفورماسيون الغالطين اللي كانوا موحلينك في حياتك. الحاجه اللي العبد لازم يفهمها شنو اللي معناها لي بور سي ان برودوي نتاع لي بيرسيبسيون نتاعك. الفاصون اللي ترى بها الدنيا، الفاصون اللي ترى بها الدنيا سي لو برودوي نتاع الفلتر نتاعك. الفلتر نتاعك شنو هو؟ الحاجات اللي تقبلهم انت في مخك كم فيزون بارتي من الحقيقه نتاعك اون فادير. والباز نتاعو الفلتر نتاعك هو لي كرويونس نتاعك باش تمن في حياتك. شنو هما لي فالور نتاعك، شنو هو الباهي وشنو هو الخايب، شنو هو اللي اكسبتابل شنو هو اللي انكسبتابل، شنو هو اللي صحيح وشنو هو الغلط. هذوما كل مع بعضهم هما اللي يخلقوا لك الحقيقه نتاعك ولا الحياه نتاعك ولا الفاصون اللي ترى بها الدنيا بلوتو. اون فوا تفهم اللي انا الحاجات هذوما كل هما اللي ريسبونسابل على الكونفيونس اللي عندك في روحك، تولي تفي لو نيسيسير باش تعوض لي كرويونس القديمه اللي كانوا مبلوكيينك وتعوضهم دي كونيسانس جدد ولا بدي كرويونس جدد سورتو اللي هما باش يخليوك تقدم على قدام في حياتك. كيفاش انت تعوضهم؟ باغ اكرازمون، كيما وقت تلقاك انت عندك فيشي على البيسي تعمل كوبي من بعد تعمل كوليخ يقولك فوليفو اكرازي سو فيشي. نفس البرانسيب، الكرويونس القديمه نتاعك تنساها وتاخذ اون كرويونس جديده وتحطها في بلاصتها. كيفاش تعمل هكاكا؟ مثلا تاخذ اون افيرماسيون وتقعد ديما تعاودها لروحك، تعاودها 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 في الصباح في العشيه في الليل لو ماكسيموم بوسيبل. تاخذ اون افيرماسيون اللي بالنسبه ليك انت واضحه وعندها قيمه بالنسبه ليك انت، مش كلامك هو معناها حاجه اللي تمسك من الداخل تحطها انت كابيتود دو بونسي جديده. معناها كأنك انت باش تعمل كابلاج جديد لمخك، كأنك باش تعوض الستركتور القديمه بستركتور جديده ابارتير من لافيرماسيون هذيك. تاخذ لافيرماسيون هذيك ال ريغروب لي فالور جدد اللي تحب انت تنستاليهم في مخك وتقعد ديما تعاودهم وتعاودهم وتعاودهم لين هما يوليو هذوكم الحقيقه نتاعك، يولي هذاك الفلتر جديد نتاعك اللي تولي ترى به الدنيا. وهو نابليون هيل في الكتاب نتاعو يعطي بامال دافيرماسيون اللي واحد ينجم يقولهم ويعاود كيما هذه. فوالا فوالا هذه واحد مثلا ينجم يقول على روحه كل صباح باش يقعد ديما يذكر روحه في الحاجات اللي حاب يولي يمن بهم في حياته. هذه هو اون كرويونس واحده اخرى ولا اون افيرماسيون جديده اللي ما غير ما نقعد نقرا فيها حطوا البوز ولا اقراوها في عقلكم. فوالا دونك هو اون غرو معناها هذا على شنو يحكي جينيرالمون. هاو فما اون فورمول واحده اخرى. فوالا
هذيا وليو اقراوها في عقلكم باش تفهموا واش قاعد يقول. و فوالا جينيرالمون سي سا. راك حطوا بوز واقراو في عقلكم. دونك كلهم دي افيرماسيون، ومعناها ديما يقول عاود اللي فينالمون الحكايه كل حكايه نتاع دي زابيتود. عندك انت اون ابيتود قديمه، اون ابيتود مونتال اللي مستنس بها، هذيك تفسخها تعوضها بأون ابيتود مونتال جديده اللي تحبها هي تولي الحقيقه نتاع روحك. باش تقول انت اي اخي انا ما في باليش اللي هي غلطه، اخي سو بوين اخي باش تاثر فيها. بورتون وي افورس دو تعويض واحد يولي يصدقها الحكايه وتولي هذيك الفاسون جديده اللي راه بها الدنيا. وين فوا واحد يولي يخمم بفاسون جديده اللي سورتو كان تبدا اون فاسون بونسي برودكتيف واللي تموتيفي العبد باش يقدم على قدام ويعمل الحاجات اللي يحب يعملهم في حياته الكل، ويطلع يربح مع في الاخر. فريمون ما عنده ما يخسر معناها، باللي ماشي في باله يخسر وديما رابح اكثر من اللي كان جست قاعد وما يتحركش وكا. حاسيلو فوالا ما نزيدش. نورمالمون جي في التور انا تويكا ما نسيت حتى شيء نورمالمون. فوالا وبور فينير فما ان اكزامبل هو عطاه في الكتاب، حكى فيه على ستيفن كينغ. بون هو مش هو اللي حكى، مي بلوتو اللي يعمل لي كومونتير في الكتاب، خاطر فما فيكو كتاب قديم ياسر فما ليديتور عمل بعد ساعات يعمل دي نوت اللي يفسر فيهم حاجات ولا يعطي دي اكزامبل كي سابليك على توا. فما الاكزامبل نتاع ستيفن كينغ اللي مش ستيفن كينغ، ستيفن هوكينغ سامحوني. اللي ما يعرفش ستيفن هوكينغ هو سي ان فيزيسيان اللي عنده المرض اللي يخلي البدن الكل يولي ما يتحركش بالكل، كي الباراليزي جينيرال اللي تخلي العبد ما يتحركش جمله. الحاجه الوحيده اللي مازالت تخدم كوريكتومون هي المخ. دونك يعطي الاكزامبل نتاع ستيفن هوكينغ ويقول اللي هو عنده كونفيونس في روحه، تلمو عنده كونفيونس في روحه اللي حتى الباراليزي نتاعو ما خلاتوش يوحل في حياته، ويقعد ديما عنده نفس الذكاء نتاع قبل اللي خليه يطلع بدي تيوريم جدد كيما تيوريم نتاع الجرافيتي واللي ترو نوار وكل الحكايات هذوكم الكل، ويقعد ديما يقدم على قدام خليه لليوم من اكثر الفيزيسيان اللي معروفين في العالم. معناها حتى اللي ما يعرفوش ولا ما عمره ما سمع بيه ولا ما يعرفش قاعد يحكي او ما يعرف كالراجل هذاك اللي فوق شاز الكتريك شاز رولانت، واللي ديما يتكلم اورديناتور في بلاصتو. العبد الكل تعرفه تلمون ولا معروف بك الحكايه هذيك. معناها فينالمون العبد اللي يقعد عنده كونفيونس في روحه باللي يكون عنده حاجات دي زيترانت ما يخليوش يتحرك في حياته، كان الفولونتي موجودة ينجم يقدم. ما فما حتى حاجة تنجم تخليك تتبلوكا في حياتك سي سني الفاسون اللي انت تخمم بها. فوالا هذه en gros اللسون هذه علاش نتحكي، و ابيانتو اللسون الجاية. باي.